شوفي هيني، أنا بنتي تعبت فيها، ما بديها من طرف. لا أنت ما طرف، لكن ولدك طرف ونص. هاي يعني الزول ما يقول النصيحة؟ ها يا حاجة وين يا؟ يا ولدي ما تصبر، أنا ما بعرف أتكلم والركشة متحركة. خالته قسمة؟ ازيك؟ الله يسلمك. كيفك؟ كيفك؟ تمام؟ تعالي تعالي. الحمد لله. كده يا اختي حلال نرتاح شوية. كيفك؟ هيا خالته قسمة كده خلينا ناخد نفسي شوية كده. أصبري، صحيح بتعشى طلقوها؟ طلقوها؟ دي أول شي اختي جلدوها، بعدين شيلوها هدومها وطردوها، وانت يا اختي الخبر ده ما داسينه، هل قال لك منو؟ يا بنتي هي البلد دي قال لك فيها حاجة بتدسى. صدقت والله. ما ممكن يا اخوانا يا اخ، ما عندنا زمن بتاع توريده يا اخ. اصبر يا ولدي، ما تصبر، ما شايفنا بنتكلم؟ اي ما قال لك اصبر يا اخي، ما ماسكين موضوع مهم، مالك انت يا اخي؟ سيبك منه. اها انا شفتي من يوم شفتها في الكوشة ده، قلت البيت دي ما بتقعد في بيت نسابتها ده يوم واحد. قالوا لك ما دلع جلس دلع، لا بتعرف تطبخ، لا بتعرف تنظف، لا ده لا ده، وديها الحوامه تحوم الحلة دي بيدك الكلب. يا اختي ما زي امها، امها 24 ساعة حايمه من بيت بك لبيت المستشفى. النبي في حوا. وكان شفت كرعانه دي لما مغبرات من الحوامه. بر يا اختي كر. اها يا اختي ودعتك الله والرسول، خلي بالك من روحك. وضعناك الله والرسول. كيفك؟ ان شاء الله كويسة. الله يسلمك، يبارك فيك. كيف تمام؟ والله ماشي على ناس منال وجاية. منال خالتي؟ اي سلمي لي يا عيني. ان شاء الله. اها طيب وضحتك الله. منو؟ قسمة كيفك؟ اتلخمت؟ كيف ان شاء الله كويسة؟ الله يبارك فيك. وين يا اختي ما ظاهره؟ انت بقى ظاهره ماشية وين لسه؟ والله ماشية ليه منال؟ مالك؟ صاحبتها ما قالوا طلقوها. اجي يا كاف البلد طلقوها كم؟ والله شفتي شهر بس ما تمت وطلقوها. لا حول ولا قوة الا بالله. بارك ما سمحتي؟ بارك ما سمحت يا فرسي وغيرك كان منك انت هسي. خلاص كده تعالي لها بكره، كان مشينا لها سوا بتفهمنا غلط. خلاص ها؟ ان شاء الله. اها طيب ابقى اسهر يا؟ ان شاء الله. الله يسلمك. والله النخيل دي كرهتني على كد الصناديق دي، محل ما اخد في صندوق اي الله داخله في الصندوق، وقال شنو؟ دايرة انا الصفة الاولى، انا ما بعرف القروش دي بتوديها وين؟ ها؟ لا ماكله فيها لا شاربه فيها، تحوم من بيت لبيت، هالحكايه شنو يا اخواني؟ والله جننتني وكرهتني الصناديق ذاته. مع السلامة، وضحتك الله. خاله والله بالغت، والله بالغت يا حاجة يا اخ. يا اخ ما بالغت يا اخ. عادي يا ولدي انا ما كلمتك، ما بعرف اتكلم الركشه ماشية. رنا صاحبتي مالها؟ يا ابو لا مش اشيل 12 12 اول امبارح قالوا اختلفت مع راجلها ومش عارف. ده شمار قديم. شمار قديم؟ طب اديني الجديد يا اختي مرة ثانية. ما معرف مرة ثانية. ما طلع حرامي. ايه ده من وين يا اختي؟ ما قدر. هسه انا جيت في شارعه. لا وريني قال لك الكلام ده. والله انا مش قبل كم يوم كده راجعت في الشارع وقلت لك ماشية لهم.